بسم الله. خذي شاركي معكم الورقة ديالنا النهار. الزلافه د الطحين، عندنا الزلافه د الطحين، الملح والزيت. اخوتي خذ ديك المعلقة ديك، المهم كل زلافه بالمعلقه الزيت بالديك. هكا عندك جوج زلايف، جوج المعلقة مع عيني الميزان يا اخي. نشوف المعلقة شحال هذا، هذه معلقه. نخلطوها، ندخلو بها الزيت وهذا الملح، زلافه الطحين وزلافه الماء ونص زلافه الماء. ها غير من النص. هذا شحال الناس سقسوني، قالوا لي شي 100. كل زلافه الطحين بزلافه ونص، كما كانت زلافه الطحين عندك زلافه ونص بالماء. ايوا ونخلط صافي، خلط يتسمى ما يبقاش شي طحين مقوى. نخلطها مزيان اخوتي وتسعين شاء الله على البوطه. ايوا نتوما معنا اخوتي، حنا نعاودو ونطلبوا الله خير، طلبوا الله هذا رمضان يخرج علينا بالصحة والهناء وطويل العمر الحبايب. عندنا البوطه نقي على البوطه الصغيرة، بقيت البوطه كبيرة عليا. ها المقيله في المقيله ديالنا ونقوا عليها المقيله اخرى هيك. دابا ملي تسخن المقله باش نقيوها بالشيته، الشيته باش نجيبوها كاملة نحطوها هاي. ساهله يا زعما، لا مشات وطلعت ساهله، ماشي مالها. طلبوا الله خير. الشتاء عندنا صنعنا نجيب، الحمد لله خير، اللهم لك الحمد، الحمد لله ونطلبوا الله خير اخويا. ها كيفاش اخويا، لك عندكم شي اخرى احسن من هذه، هذه عندها ديك الرياج ديالها كبارين، داك الشيتا بالعود هذيك مزيونه، هذه عندها الرياج ديالها كبارين. ساهله اخوتي، ساهله ساهله. هذيك عندكم طويجين اخوتي شقه تشيها، ها الورقة ديالها كيف تجيها داغيا غير تفدها تجي مزيونه. ايوا ما يتزولوها قيوها، انا قلت لكم قيوها على الميكا وكمسوها في السلوفان باش تبقى رطيبه مزيونه. انا عندي يا خوتي طاجين ستيتو، ما كاين الطاجين كبير مزيان اخوتي، الطاجين كبير عندنا هذاك عندكم طاجين كبير والله حنا غا الطاجين. لا كان عندكم المقله خوتي كبيرة عنزاها، زعما الصراحة المقله السفليه كبيرة ودي النية تكون عليها، او الجميلة او البرمة والكسكاس. قيو الماء في البريمه وقلبوا عليها شي قويمله تكون كبيرة، قلبوها عليها والربوه يطلع لكم فيها. دابا بحال هذه، بحال هذه يا خوتي يكون المقيله كبيرة معمره هي بالماء وهي عليها اطلعها بالربو هي عاود تجي مزيونه. لك عندكم اختار من هذه، هذا يلا يجي لها هي هذيك الفلفه ديالها. المهم فين ما لقيتوها الزدق خصكم عاد تزدقكم مع في العجين ديالها. ها الورقة ديالي يا خوتي صغرناها، هذه شاطوط الستيت اللي بغيتها هاي دابا، هذه زاد فاضه ديال عمرها وقيله هايدي ضربتها هايدا كيما بغيت لويا لويا شاطوط الستيت. ها كيف جات اخوتي، تجي هي مزيونه. دابا هذه العمرة انا نقول لكم المقيله عندي ستيت، هذيك المقله كبيرة مزيان. هذه دابا العمرة نقلب عليها بهيثه كما بغيت دقيله قيله، بغيت دقيله هيثه قيله عمره ونبويها هيثه القيام في الفرن تجيو معمرين. وبغيت عاود دقيها مثلث، عاود دقيها مثلث ودورها هيثه كما بغيت دقيله خوذي قيله. حق مزيونه هذه الحبايب احسن. كيقول كنا تبقى في عجين يدي ولا عجين يدين الناس. بنادم يتعلم في الطحين ديالو، يتعلم في الشغيل ديالو في الدار احسن من مشتري. مشتري تفكك الواحد الحسرة، ولد عنده عينو ما تغضى عليه اي حاجة ظاهره. دابا هذه زليفه شو شحال عطات؟ زلافه الطحين عطاتها واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. قال لك يحسب على المزرنة، حنا حسبناهم. هذا دابا هذا 15 زليفه الطحين تعطيك 15 تتعشى مع كويس داتاي، تدوز مع كويس داتاي مع كويس القهوة كما حبيت ورديت. الزليفه بالطحين. شو شحال خرجت لنا مزيانه زعما الصراحه، والله الا تجي مزيانه، جربوها وتشوفوها. غادي نحطيها في الفريكو فيها ما بغيت الجبن. انا عندي خروبي هذه، دابا عندي ثلاثة البلاستيكات، هذه عندي ثلاثة بلاستيكات اللي نديرها مجموعه. ونطلبوا الله خير اخوتي، الله يسهل الناس عاد الجبن اللي فيها الخير. اما نطويها ماشي هيثا، نخليها هيثا في النبيله في الفريكو، قبل نلوي عليها نسولوفان، نخليها هيثا ونخليها هيثا، نخليها باش ما تجيب بيها مخرجين في الصباح ولا خارجين في العشيه. تجبد لنا الصيبه مساويين مطويين هيثا، انت عارفه يتعطلوا يبداو يتقطعوا، يبداو غشيمه تما بالثلج. وخذي الحبايب بالصحة والراحة وطول العمر يا الحبايب. اللي في قلبو شي حاجة نطلبوا الله يحقق لنا للجميع. الحمد لله على الرحمة الله ورحمنا سيدي ربي، وعمارة الديار وعمارة سواقي وعمارة الويدان. الحمد لله اخوتي، الحمد لله، الحمد لله عليها. والشتاء عندنا الحبايب، نطلبوا الله في الرحمة ديالو. والله اخوتي وحنا نسجلوا الحبايب لا ضوء، الضوء عبا وهنا عاود مصبع ردونا، ما حنا الضوء ماشي ماجي. يلا كي جابونا الايام بقينا مع شحال بلا ضوء، شي 3 ايام حنا بلا ضوء، ساعة عباوه. دابا هاد الريح عندنا بزاف يطيحوا لي في المياه بزاف. والحمد لله اخوتي الحبايب، وشكرا بزاف اخوتي، كنسلم عليكم وعواشركم مبروكه لاي واحد اللي كيشوفنا واللي كيشاهدنا كامل. نطلب من الله سيدنا رمضان يدخل علينا بالصحة والهنا وطول العمر والصحيحه قضية كلشي. الله يرحم الوالدين ديالكم، وشكرا اخوتي بزاف. الورقة ديالنا اخوتي تحمر، هذه الحشوه ديالها، وهذيك الورقة اللي صاوبنا هذيك النهار، هذا ما يلا بدينا. هذا اخوتي السيقر صافي صوروا عند حقي الرواية. فهمني. صافي صافي.